السلام عليكم اعزائي التلاميذ، مرحبا بكم في هذا الفيديو اللي كيف ما عودتكم دائما جديد على قناه يوتيوب من اجل الاستعداد الجيد نفسيا اولا وقبل كل شيء. قبل الاستعداد يعني بلي زاستيس في كل ماتير. اليوم جبنا لكم دونك بما ان لكل مجال اختصاص جبنا لكم صديق السي عثمان اللي كنشكروه على سبيل الدعوه والحضور معنا اليوم ان شاء الله باش انه يقدم لكم معلومات قيمه التي لا تقدم زعما صراحه في مثل هذه المناسبات بالمجان. نزولا عند الطلب ديالي الصديق ديالي عثمان ان شاء الله ابى انه ان شاء الله يحضر معنا في هذا الفيديو يعطيكم نصائح جد قيمه كاع كيفيه الاستعداد جيد في خصوصا فيما يخص ماده علوم الحياه والارض. اول قبل ما نعطي الكلمه للسي عثمان نقدم لكم السي عثمان هو محضر مختبر خريج المدرسه العليا للاساتذه، حصل على ماستر بيو تكنولوجيا الطبيه، مكون في عده معاهد للتمريض وتقنيه الصحه، وذو تجربه كبيره في مجال تحضير مباريات الطب الصيدله وطب الاسنان فيما يخص ماده علوم الحياه والارض. سي عثمان شكرا مره اخرى على تلبيه دعوتكم اليوم. شكرا سي زكريا على الدعوه الكريمه. دونك كنعرفوا سي زكريا واحد الانسان اللي دائما دؤوب ومجد، ودائما في اهم التطلعات كيقوم بمجموعه من المناورات من بينها اليوم ان شاء الله هذا الفيديو غادي نحاولوا اننا نشرح لكم مجموعه من المسائل اللي كما قال السي زكريا لا تقدر بثمن. نحاولوا اننا نعطيو بعض النصائح الجيده وبعض الطرق والكيفيات باش ان شاء الله تحاولوا تدوزوا هذه المباراه في احسن الظروف. والنصيحه ديالي الاولى هي انكم ما تحاولوش انكم تستريساو، لان اغلب الاحيان بعض التلاميذ كيكونوا في حاله جيده، كيكونوا موجدين مزيان، ولكن اثناء الامتحان يعني كيجيهم لو ستريس وبالتالي كيفقد المباراه، وبالتالي هي مباراه تاريخيه. يعني عندك الحظ جوج المرات فقط اذا ما جبتيهاش يعني البكالوريا ديالك كتبقى غير صالحه انك تدوز هذه المباراه، وسيرتو المباراه ديال الطب وطب الاسنان والصيدله. شكرا سي عثمان. ندوزو لاول كيسيون صراحه اللي هو بغينا نعرفوا الراي ديالك في الاطار المرجعي فيما يخص ماده علوم الحياه والارض. دونك شكرا جزيلا على هذا السؤال سي زكريا. دونك سؤال مهم وجيد. دونك الاطار المرجعي في ماده علوم الحياه والارض كما ترون الاطار المرجعي فهو يشبه نسبيا 90% الاطار المرجعي للسنه الفارطه. دونك بالنسبه لماده علوم الحياه والارض النصيحه اللي غادي نوجهها لثلاث مسالك: مسلك العلوم الرياضيه، والمسلك العلوم التجريبيه، والمسلك العلوم الزراعيه، ان كلهم كيشتركوا في واحد المجال اللي هو دونك تعبير الخبر الوراثي. دونك l'information génétique, la nature de l'information génétique, l'expression gène pour les biophes, et aussi donc les divisions cellulaires, ce qu'on appelle les divisions méiotiques et les divisions donc métotiques. دونك الحاجه المهمه اللي غادي نقول لكم تركزوا عليها ان غالبا 90% ديال الامتحان غادي يكون على الوراثه. يعني غالب الاحيان غتكون واحد الثلاثه ديال الاسئله اللي هي غتكون منصوصه على لونيتي 1 اللي هي لا كونسوماسيون دو لا ماتير اورغانيك في لينيرجي اي اوسي لي ميكانيزم ديال لا كونتراكسيون مسكولار. يعني يعياو يصعبوا هاد لي 3 كيسيون كيتلاحوا على بورتي دو تو الموند، باسكو لي جون اللي كيكونوا بريباري مزيان غادي يجيبوا ان شاء الله هاد لي 3 كيسيون. فيما يخص لو ريست اللي هي الوراثه، انا كنصح الناس ديال العلوم الرياضيه انهم يوجدوا مزيان لي 3 لوسون اللي هما مهمين وغادي تنزل عليهم اغلبيه الاسئله ديال الكونكور، اللي هما جينيتيك دي بوبولاسيون اي اوسي لا جينيتيك هيومان اللي كدير ليتود ديال لا ترانسميسيون ديال لي مالادي هيريديتير. دونك الله يخليكم حاولوا انكم تعرفوا تخرجوا لو ماكسيموم بوسيبل ديال لي كونكور باش تعرفوا لي زاستيس، لان اغلب الاسئله كطيح سيرتو مثلا في ليتود ديال لي زاربر جينيالوجيك، وسي كذلك في ليتود والكالكول ديال لي فريكونس جينيتيك، اي اوسي في الجيني جينيتيك. سيرتو كنوصف الجيني جينيتيك يعني الميكانيزم كيفاش كندير لا ترانسفورماسيون ديال لو جين دانتيري ديالي من واحد لا باكتيري فيغ ان اوتر سيلول. يعني مجموعه ديال المسائل خصكم تعرفوها، وسيرتو لي زابليكاسيون
لي زابليكاسيون ديال الدومين جينيتيك سيرتو في الدومين ميديكال اي لو دومين اغريكول ولا الدومين داغريكولتور. بالنسبه رجع لي تروا لوسون اللي هما مشتركين بيناتكم كاملين. هاد لي تروا لوسون ما كتبانليش بعض المسائل اللي هي صعيبه فيما يخص لي تروا لوسون الاخرين اللي عاد ذكرت دابا، هما اللي غادي يكون فيهم الاشكال وهما اللي غادي يديروا الفارق. دونك ردوا بالكم مزيان وحاولوا تبريباريو سيرتو لا سبيسياليتي سيونس مات. حاولوا الله يخليكم تبريباريو لي لوسون اللي ما عندكمش لو بروغرام، وان شاء الله الامتحان غادي يكون على بورتي دو تو الموند سيرتو لي جون اللي كيبريباريو مزيان. شكرا سي عثمان على هذه النصائح القيمه صراحه. ندوزو الكيسيون الثانيه اللي هي النصائح ديالكم فيما يخص طريقه التعامل بالامتحان، يعني اون جينيرال فيما يخص ماده علوم الحياه والارض والمواد الاخرى. تري بيان، كذلك سؤال مهم جدا سي زكريا. الطريقه، شوف انا الطريقه المثلى والفعاله من اجل انك تجاوب على لو ماكسيموم بوسيبل ديال لي كيسيون سيرتو في الماده ديال علوم الحياه والارض. انا نوصيكم الماده ديال علوم الحياه والارض الا كنتي مبريباري مزيان راه غادي تكفاك 20 مينوت. انا كنقولها وكان عندي طلبه دوزوا امتحانات في مدن متعدده و20 مينوت كفاتهم انهم يجاوبوا على لا توتاليتي ديال لي كيسيون اللي هما 20 كيسيون في الكونكور. دونك ايسيون دو كونسونطري بيان سور لي كيسيون. والله يرضي عليكم النصيحه الاخرى اللي غنوصيكم، قرا الكيسيون مزيان، قرا الكيسيون مزيان قبل ما تقرا لي بروبوزيسيون. قرا لا كيسيون مزيان، فهم لا كيسيون، عاد دوز لي بروبوزيسيون. فاش كدوز لي بروبوزيسيون النصيحه اللي كنصحك في لي 4 ماتيير بربعه، اول حاجه حاول لو ماكسيموم بوسيبل تنيجليجي لي ريبونس اللي هما باينين 100% خاطئين، باش كيبقاو لك لي كيسيون اللي هما فيهم لو دوت. هذوك لي كيسيون اللي فيهم لو دوت كتعاود تكونسونطري مزيان، طلع لا كونسونطراسيون ديالك في الاول. دوك لي خمسه ديال لي بروبوزيسيون كتكون لا كونسونطراسيون ديالك نورمال، كتحاول فاسيلمون انك تيليميني دوك لي بروبوزيسيون اللي هما فوس. تدوز الدوزيام ايطاب ان كيبقاو لك واحد 2 ولا 3 بروبوزيسيون اللي كيكونوا مشكوكين، كطلع شويه لا كونسونطراسيون ديالك وفاسيلمون كتبان لك لا بروبوزيسيون جوست. دونك هادي، وحاولوا ما امكن ما تضيعوش لو طون، حيت لو طون عامل مهم. عندك في كل كيسيون 2 دقائق و10 ثواني، 2 دقائق و10 ثواني. رد بالك، راه كل ما ضيعتي الوقت كل ما انك ديكلاس. شنو هي الديكلاسمون؟ لان الكونكور ديال لا ميديسين ماشي باش تنجح، باش تكلاسا، سي لو كلاسمون. حنا ما كنلعبوش على نجاح ولا سقوط، كنلعبوا على لو كلاسمون، واش انت غتجي باغمي داك لو نومبر اللي طالبه لا فاكولتي ولا لا. دونك الله يخليكم تكونسونطرو مزيان وما تضيعوش لو طون، لان لو طون 3 ساعات راه وقت ثمين جدا، واي دقيقه ضيعتيها فكتعتبر انك راك عندك حظوظ ضئيله، ولا انك كتحاول ديكلاسا بواحد الطريقه اللي هي غريبه جدا. ردوا بالكم ثم ردوا بالكم، وهذه هي النصيحه المهمه واللي ابت انني نقولها لكم، هي انكم حاولوا ما امكن تقراو الكيستيون وتقراو لي بروبوزيسيون، وان شاء الله ما يكون على الخير. سرتي لواحد الميزه مهمه بزاف في ماده العلوم الحياه والارض، الا وهي الا بريباريتي غادي تجي ماده العلوم الحياه والارض. هذه واحد الميزه كتميز ماده علوم الحياه ولا باقي المواد. مثلا في الماط ولا الفيزيك ولا شي خصوصا الماط تقدر توجد في الماط بزاف وما تجيبش، لان يطيح الماط يطيح صعيب بزاف على كلشي. دونك بار كونتر اس في تي يسوفي انك دو بيان بريباري الاس في تي وغادي تجيب مزيان، ولكن ا كونديسيون واحد الحاجه اللي خصنا نردوا بالنا بزاف. الاس في تي الناس كيزربوا يقولوا غادي الاس في تي راه ساهله راني حافظ مزيان غادي ندوز دغيا، وكيشوفوا لي بروبوزيسيون وما كيعطيوش الوقت الكافي اللي هي 2 دقائق و10 ثواني كل كيسيون، وكيبخسوا داك وكيسهلوا بزاف داك الكيسيون وكيدوزوا ما كيردوش البال لواحد تريك في ديك لا كيسيون ولا واحد لاستيس اللي كينزلقوا مع هذه واحد مهمه بزاف. لان الاس في تي اللي طاحت في المتناول خصك تجيب فوق 15 ديالك. سي صا. لا علاش لما 20 سور 20 كاينين دي جون كيجيبوا 20 سور 20. كيف ما قال سي زكريا، ردوا بالكم راه ماده اللي كتقدر تنجحك. كيف ما قال لي 3 ماتيير ماشي مضمونين، لان الشيمي سون دي كالكول تقدر ما يجيبهمش بنادم. لا ميم شوز بالنسبه للمات، لا ميم شوز بالنسبه للفيزيك. بار كونتر لا ماتيير ديال سيونس لا في راه مهمه، كتقدر انك تنجحك بواحد الطريقه رهيبه جدا، وانا هادشي كنشوفه بعينيا. دونك ديكو الله يخليكم حاولوا انكم هاد لا ماتيير
عرفها هي الموكلي ديال الكونكور، لانك الا جبتي فيها واحد لا نوت طالعه اعتبر راسك راك انك راه عندك شانس كبير باش انك تكون بارمي لي جون اللي غادي ان شاء الله يتقبلوا في لا فاكولتي دو ميديسين. وما تزربوش، النصيحه الوحيده ما تزربش، ثم ما تزربش، وقرا لا كيسيون وبشويه عليك فينالمون راه كونكور، ما تخلع ما والو، دخل تكونسونطرا مزيان، قرا لي كيسيون ديالك بواحد وانت اليز بشويه عليك، حضر جميع تو لي بريغوكي اللي عندك، وان شاء الله غادي تكون بارمي لي ميور. ونتسناو ان شاء الله ابري هاد لا فيديو اللي غادي بيبلي زكريا، نتسناو ان شاء الله دي زيليف اللي غادي يصيفطوا لنا ميساجات يقول لنا فريمون راه حنا ان شاء الله جبنا له كونكور ديال لا فاكولتي ان شاء الله د ميديسين كيلكو سوا سبيسياليتي ميديسين جينيرال ولا ميديسين دونتير ولا لا فارماسي. ان شاء الله باش يكون العيد عيدين ان شاء الله، ان شاء الله الاضحى ب 5 ايام و 46. كنشكرك بزاف السي اجمل. مرحبا على راسي. قبل ما نختموا هذا لا فيديو واش عندكم شي اضافه تقدروا تزيدوها؟ دونك الاضافه اللي يمكن لي نزيد انني كنتمنى كل التوفيق للطلبه، ماشي بالسهل، لان كنعرف بان واحد 90% من التلاميذ ديال البكالوريا كلهم باغيين لا ميديسين، ولكن كنقول لكم النصيحه اللي غنصحكم الا شي واحد ما جابش السبيسياليتي ميديسين ولا دونتير ولا فارماسي، سي با لا فان دو موند، عندكم اون اوتر شونس لاني بروشين ان شاء الله. واللي ما جابهاش كاع دونك كنشير لواحد المعلومه اخرى، ربما راه كاين ثاني تخصصات اخرى اللي كان مولوع بالمجال ديال الطب، كاين تخصصات اخرى في المعاهد ديال التمريض وتقنيه الصحه اللي تخصصات جد مطلوبه، كتخصص ديال المختبر، تخصص كذلك لا راديولوجي، تخصص كذلك لانستيزيا رينيماسيون، تخصص كذلك نيتريسيون. كاينين دي سبيسياليتي اللي على اوتور، عيب نوصيكم بان راه حتى لي سبيتس عندك الحق انك دير الدكتوراه. دونك ردوا بالكم مزيان. دونك راه اللي ما جابش كنقولوا اللي ما جابش، لان ماشي كلشي غادي ينجح، ماشي كلشي غادي يكون كلكم غتكونوا دي ميدسان. دونك ديكو اللي كان مولوع راه كاينين دي سبيسياليتي في لي سبيتس في كل مدينه في المغرب، وفيهم تخصصات جد مهمه اللي ذكرتهم الان. لذلك كنقول لك الكلمه الاخيره ديالي، كنتمنى لكم كل التوفيق والسداد ان شاء الله، وان شاء الله دي ميساج ان شاء الله نشوفهم لكم تكونوا فرحانين، وعيدكم مبارك سعيد مسبقا. شكرا سي جمال، كنشكرك على هذه المداخلات القيمه. وكيف ما قلتي il faut toujours avoir un plan B. اذا مشيتي تكون ميديسين كاين ان بلان بي، ماشي نهايه العالم، ما تدخلوش في ديبرسيون، الحياه تستمر، فيكسيو دي زوتر اوبجيكتيف ان شاء الله. كنشكركم اعزائي التلاميذ على التتبع ديالكم، على التعاليق ديالكم. ما تنساوش عندكم دي كيسيون خليوهم في التعاليق، غادي نحاولوا ان شاء الله اننا نجاوبوكم. وكنشكركم وكنضربكم موعد فيديو قادم ان شاء الله، وواحد الموفق للجميع.